السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور سمارت. هنشرح الاستاف اوريوس بطريقة السيمبوليك مايند مابينج. في الأول كده هنعرف إن الاستاف معناها جريب لايك، عشان كده اديناها هنا شكل رجل العنب، وأوريوس معناها جولدن أو الذهبية، عشان كده هنلاقي المحارب ده لابس الدرع بتاعه والخوذة بنفس اللون الجولد. لما هنا هنشوف المورفولوجي هنلاقي زي ما قلنا إن هي جريب لايك، واحنا عارفين إن العنب لونه بيربل، فبالتالي هي جرام بوزيتيف بكتيريا. طيب رجل العنب هنا المفروض ان هو داخل معركة مع الهيومن بودي، فهنشوف ايه هي الاسلحة اللي معاه اللي هي الفيرلنس فاكتورز بتاعته اللي هتساعده ان هو يدافع بيها عن نفسه، وكمان يقدر ينفيد الهيومن بودي بيها. اهم سلاح عندي في المعركة هتستخدمه الاستاف رجل العنب هو الساند اللي قدامي ده، وده بيمثل لي الكواجيولوس، وده هيساعدها في حاجتين. اول حاجة انه منع العدو يشوفها، فعمل لنفسه protection from الفاجوسايتس والاميون ديفنسز كمان. تاني حاجة عمل localization للإنفكشن. بعد كده بدأ يستخدم تاني سلاح عندي اللي هما الانفيزنز. بدأ يطلع الهيالورونيديز، وطلع الاستافيلوكاينيزس اللي هما الفايبرينولايسنز، وطلع اليوكوسايدين اللي هيقضي بيه على جيش العدو. بالتلاتة دول قدر يعمل سبريد في التيشوز. بس للأسف هو في طريقه للغزو لقى العدو وحفر له حفرة عشان يعمل له بيها ايه؟ يعمل له بيها اوبسونايزيشن. بدأ في الوقت ده يستخدم تالت فيرلنس فاكتور عنده اللي هو البروتين A، وبدأ يعمل بيه انهبيشن للأوبسونايزيشن. كمل الحرب وعينيه مليانة شر، عينيه مليانة ألفا توكسينز اللي هم يعتبروا هيمولايسنز. بدأ يرمي الهيمولايسنز اللي هي هنا بمثلها في شكل الشافت اللي قدامنا دي، بدأ يرميها على الهيومن، فعملت فيه بورز في السيل ممبرينز، عشان كده بسميها بور فورمينج توكسينز. وده بشوفه على شكل كومبليت بيتا هيموليسيس، بلاقيه على البلاد أجار. بعد كده بدأ رجل العنب الاستاف يبعت شوية جواسيس يستغلوا نقط ضعف عند الهيومن ويلزقوا جنبه، يعني يستغل خامس فيرلنس فاكتور اللي هو الكلامبينج فاكتور، وبدأ يعمل بيه ادهيجن على التروماتايز تيشوز والبلاد كلوتس. حس رجل العنب بالنصر، وزي ما دكتور مرعي كان بيقول بدأوا يحتفلوا ويفرقعوا ازايز اكزوتوكسينز، ودول بيشتغلوا كسوبر انتيجنز، عشان كده هنا اديناهم الرمز هنا سوبرمان، وده سادس فيرلنس فاكتور عندهم. الاكزوتوكسينز دي زي الانتيروتوكسينز اللي هم هيعملوا لي فود بويزنينج، وزي التوكسيك شوك سيندروم توكسين 1 اللي هيعمل لي توكسيك شوك سيندروم، وزي الابيدرموليتيك توكسين اللي هيأثر على الأطفال هنا وهيعمل لهم ستافيلوكوكال سكالدد سكين سيندروم، اللي بيها هيأفكت طبعا يونيتس والتشيلدرنز أقل من 5 سنين، وهنتكلم عن دول طبعا بالتفصيل بعد كده في الديزيز. لما نشوف الديزيزز هنلاقيها عملتها بطريقتين. أول حاجة عن طريق البكتيريا رجل العنب نفسه أثناء الحرب، ودول البايوجينيك ديزيزز. أما تاني حاجة هما الديزيز اللي هتتسبب فيها التوكسينز اللي طلعتها، ودول التوكسين ميديتد ديزيزز. اول حاجه البايوجينيك ديزيز استحلفت للهيومن وقالت لازم اشوه له جلده، فبدات تعمل له لوكالايزد سكين انفكشنز، وهي دي الموست كومن. عملت له فوليكولايتس وكاربونكلز وعملت له ابسيسز. استغلت مرضه وعملت له سيرجيكال سايت انفكشنز. بعد كده استغلت انه اتضرب او اتحرق، فعملت له تروماتايزد ووند انفكشنز بسبب مثلا سكين انجريز او بيرنز. سابت السكين بتاعه وراحت بعد كده لللنج، عملت له فيها نمونيا. بعد كده بدأت تعوم في دمه وعملت له انفيجن وعملت له حالة بكتيريا، من خلالها قدرت توصل للهارت وتعمل له فيها اندوكاردايتس، او توصل للبرين فوق عند المننجيز وتعمل له مننجايتس، واوقات بتأدي انه يحصل سبتسيميا، ودي طبعا بتبقى فيتال. دول البايوجينيك ديزيزز. لكن لما نيجي نبص هنا على التوكسين ميديتد ديزيزز، دول رمز سوبرمان. الهيومن هنا كان بيحتفل بعيد ميلاده وجايب كربوهيدرات ريتش فود زي الكيكس، زي الباستا، زي الكسكسي، وجايب معاهم بروتين ريتش فود زي المايونيز، زي الملك، زي البرودكت بتاعت الملك، زي الايس كريم. فالاستاف استغل ده وحطله في الاكل انتيروتوكسينز. هنلاقيها هنا على شكل البيتزا محطوطه على شكل 6 بيسز اللي هم الستة انتيجينيك تايبس بتوع الانتيروتوكسينز. الانتيروتوكسينز هنا عملت له اشهر نوع من الفود بويزنينج، وده الانكيوبيشن بيريد بتاعته بتبقى very short، بتبقى من 1 ل 6 hours بعد ما تاكل الفود اللي فيه البري فورمد توكسينز. وهنا الستوب ووتش طبعا هي بتمثل لي الانكيوبيشن بيريد بتاعتها. هيحصل للشخص ده ايه؟ هيحصل له فوميتنج، هيحصل له دايريا، لكن مش هيحصل عنده فيفر. وفي الاخر كل ده طبعا بيبقى سيلف ليميتنج. تاني توكسين هيرموه هو التوكسيك شوك سيندروم توكسين 1.
وده أول اكتشافه كانوا اكتشفوه في يونج menstruating female كانت بتستخدم الفاجينال تامبونز لفترات طويلة من غير ما تغيرها. لكن طبعا ممكن يحصل مع أي individual يحصل له إصابة ببكتيريا بتطلع التوكسين ده في أي مكان في الجسم. يبدأ الشخص ده يحصل له sudden fever، وده هلاقيه هنا اللون الأحمر الموجود هنا في دماغها، ويحصل له diarrhea ويحصل له vomiting ويحصل له red rash في السكين بتاعه اللي هي النقط الحمراء الموجودة على جسمها، ويبدأ يحصل لها hypotension وده بنمثله بجهاز الضغط اللي قدامي ده، وممكن يحصل معاها كمان cardiac وrenal failure. مش هيكتفي رجل العنب الاستاف بأذية دول بس، لا ده كمان هيروح للأطفال، هيروح للنيونيتس وللتشيلدرن لأقل من 5 سنين، ويروحوا مطلعين exofoliatin toxins هيعملوا staphylococcus scalded skin syndrome. هنشوف عندهم large polyps بالمنظر ده تحت الإبيديرمس بتاعتهم، بعدين هتفرقع وتسيب مكانها الديرمز مويست وريد وسكالد، وبيكون الفيت بتاعتها في الآخر إنه بيحصل لها full recovery. لو جينا نتكلم عن الدايجنوزيس هنبص للصورة دي هنلاقي أول حاجة قدامنا هما الهيمولايسنز. كانت عاملة بورز في السيل ممبرين بتاعت البلاد سيلز، عشان كده هقدر أشوفها على شكل complete بيتا هيموليسيس على البلاد أجار. تاني حاجة هلاقي هنا المفروض هعرفها بالإلايزا، هنا رسمين لسه المفروض يعني بتمشي الكات بتاعتها، فهي كاتاليز بوزيتيف وبتاكل من طبق مانيتول سولت أجار. وهنا هنلاقي منظر الام مرسومة بنفس لون الكولونيز اللي هتطلع عليها اللي هو اللون الجولدن. اما الدراجز بقى فقرر الهيومن انه يحارب راجل العنب بالاستاف، فاول حاجة هيبعتها له هيحاربه بالقلم اللي قدامنا ده، هيحاربه بالعلم، فبعت له البنسلين، لكن للاسف قدر ان هو يريزيست بالدرع بتاعه. تاني حاجة بعت الميثيسلين، لكن برضو قدر يظهر جيل جديد يريزيست وسمى نفسه الميرسا. لكن الهيومن ما يقسش وبدأ يبعت الفانز والعربيات بتاعته، يعني استخدم الفانكومايسين، لكن برضو ظهر شوية منهم بتريزيست الفانكومايسين، منها الفيرسا والفيزا، ودول ملهمش حل غير ان احنا نزرع بينهم عيون ونستخدم اللينوزاليد. ليد هنا هنلاقيها بتاعة الاي، واللاين هنا اللي هو الايلاينر اللي موجود فوق العين، وكمان بالستريبتوجرامينز، هنا جرام، هنا عاملين لها رمز الاوزان اللي هي بتاعة الميزان من كلمة جرام. وفي الاخر بتمنى طبعا تكونوا استفدتوا من الفيديو، شكرا لكم.